بسم الله الرحمن الرحيم. معكم أيوب من قناة ثينك ديجيتال. اليوم إن شاء الله غادي نحاول نشرح مشكل واجهته مع السيستم الجديد اللي طرحته الابل اللي هو البيج سور، اللي هو عدم توافق الأجهزة مع هذا البرنامج. يعني على سبيل المثال الطابعة، يعني بزاف ديال الناس كيستخدموا الطابعة في البيت ديالهم. ملي جيت يعني درت الابديت يعني الابجريد، يعني حيت كاين فرق ما بين الابديت والابجريد ديال السيستم ديال البيكسر في الحاسوب ديالي، كنلقى راسي في مواجهه ديال واحد المشكل ديال عدم توافق طابعه مع هذا السيستم الجديد اللي دارت الابل اللي هو البيكسر. كيف ما كتشوف يعني انا دخلت الموقع الخاص يعني لوفيسيال يعني الرسمي الخاص بالابسون يعني وما وشنو كيقول لك، يعني كتلقى بان هنايا ان فوا كتحدد يعني النوع ديال الطابعه اللي عندك، كدير السيستم اللي انت باغي، كتجي تشوف واش درايفرز او السوفتوير كاين، تيقول لك هنا there is no drivers for your chosen operation system. يعني بقى الابسون بحد ذاتها بقى ما دارتش الابديت بالنسبه للطابعه اللي عندك مع هذا السيستم. وملي قلبت في الانترنت يعني هذا الحل هذا خدم مني تقريبا 4 ايام ديال البحث، يعني 4 ايام ديال البحث، وهنا باش نلقى هاد لا سوليسيون. يعني انا من النوع ديال الناس اللي كيخدموا بالطابعه بزاف يعني في البيت. يعني هاد مؤخرا يعني كيف ما كنقول انا راه كاينين ناس بزاف عندهم الحاسوب ديال الابل، وغادي تلقى الناس بزاف داروا الابجريد اللي الخاصه بالسيستم الجديد ديال البيكسر، مي غادي يلقاو هذا المشكل مع الطابعات ديالهم اللي هو غادي تصدموا به. يعني مجرد انك تجي تضيف الطابعه ديالك كتلقى هاد سيتين اب، يعني هنا تلقى الاسم ديال الطابعه ديالك. هنا عندي انا ابسون ال 1300، يعني select device successfully اوكي ignored. يعني بصفه عامه هو ان عدم توافقيه النسخه ديال البرنامج اللي كاين مع ديال الطابعه مع هذا السيستم الجديد. دونك الحل هو هذا جاوتن برانت، يعني هذا البرنامج الصغير. يعني من بعد بحث كبير لقيت بان هذا هو الحل. يعني ان فوا تبت هذا البرنامج كيعطيك نسخ اخرى، يعني كاينه في ملي كتجي مثلا تاجوتي او تضيف الطابعه ديالك، يعني هي برينترز اي سكانر، كتدخل هنا كدير مثلا بلاس. ان فوا كدير بلاس، يعني انا هنا حيت ما كاينش لامبريمونط انا بعيد عليها، كدير بلاس كيطلع لك مثلا هنايا واحد يعني هنايا الاسم ديال لامبريمونط ديالك او ديال الطابعه ديالك. ومن بعد كدير يوز وكدير سيلكت ديفايس يعني ولا سيلكت درايفر. غادي تلقى بزاف ديال البرامج اللي كيوفرها لك هاد كاوتن برينت، اللي هما مثلا ابسون. بحال مثلا انا هنا عندي ابسون ال 1300، ولكن هذا خاص بهذا البرنامج او خاص بهذا الموقع ديال كاوتن برينت. والحمد لله تم استخدام الطابعه بكفاءه كبيره وافضل، والحمد لله هذا هو الربح من هذه القضيه.